كاين الطوفان الأقصى، احنا خصنا نديرو هنا الطوفان ديال إسقاط التطبيع. احنا لا نقبل أن الذين لطخت دماؤهم بدماء الشهداء الفلسطينيين باش يحملوا الجنسية المغربية ويجب إسقاطها عنهم. ما تصوروش الخطورة أنه يديروا هنا معامل ديال السلاح، وأنهم يفرضوا على المغرب يخرج قانون ديال حمل السلاح للحماية الشخصية صوت عليه البرلمان، سقتوا ليه الخبار؟ لا، ما كاينش اللي كيهضر على هاد الشي. خرج هادي بضعة شهور قانون يسمح بحمل السلاح لأي شخص. تنسولوا الوزير الداخلية شكون هذا؟ قال لك المغاربة، قلت له حنا المغاربة ولينا مغارب اليوم. خداو لينا زيتركان وسماوه، هما اللي حطوا le brevet. كيبيعوا لينا مطيشه اللي ما كتعاودش تنبت، كيبيعوا لينا كاع داك les intrants وداك الشيء اللي كنديروا في الفلاحه، كيبيعوا لينا حتى دوك التويويات اللي كيديروا ال goutte à goutte ديال داك المخطط الاخضر اللي دار هذاك السيد، اللي ولينا كنهبطوا حتى 400 متر ولقاو الماء مالح والماء ما بقاش، بقلة التخطيط الاستراتيجي وغياب بعد النظر. هاد الناس راهم تيعتبروا المغرب بحال شي بديل، الا ضيق عليهم الحال ديك الجهة باغيين يجيو لعندنا هنايا. حنا فين مشينا؟ واش حنا ما بقيناش هاد 40 مليون د المغاربه؟ اذا انا بالنسبة لي التطبيع واحد الجريمة كبيرة.